قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. نعم نعم. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.